اسمعي اسمعي، لا أحد يستحق أنك تعكري حياتك عشانه. عيشي ملكة. من أرادني فليكن تحت شروط سعادتي، وإلا فلن يدخل مملكتي. بس علمتي؟ Okay. بس وعيشي ملكة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس ومهنيين وتلقاكم هذا الفيديو كامل اموركم مليحة. Donc البنات، اليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف كالعادة. وقبل ما نبداو الروتين تاعنا نبداو نعتنيو برواحنا. هنايا درت الماسك هذايا لشعري تاع سيلاني بيو، غني عن التعريف، يقوي الشعر، anti-pelliculaire، وتاني يخلي شعرك يطول ليه ليه. Alors نصحوني به البنات وقلت نجربوه، علاش لا لا، surtout تاني انايا عندي ال baby hair هنايا بزاف يقلق كي يكون هكاك صغير. هيا راني نداوم عليه ونشوف تراش اذا فيه نتيجة ولا لا لا. قولوا لي البنات، est-ce que نتوما جربتوه ولا ما جربتوهش؟ انا هذه c'est la première fois نجربوه، وان شاء الله نلقى نتيجة. وهنايا تاني درت شوية eau magique ونحزمو لل ménage تاعنا. انتم البنات وين لحقتوا في التحضيرات؟ كاش تحضيرات، كاش تنظيفات، كاش كملتوا ولا مازال؟ انا اليوم حنشارك معكم تنظيف الصالون تاعي. هنايا كان الجو مليح شباب، معليش. المهم اليامات اللي فاتوا البرد كان حالة، الثلج هذا ما حبش يخطينا، ما حبش يذوب، يعني صنا صب صب بزاف، بصح ماشي كيما العام اللي فات. العام اللي فات اللي كارثة، mais سنا الحمد لله. قلت لكم هنايا خملت الصالون، بنتي راهي معايا تعاون فيا ولاصقه فيا من شوكه لشوكه، من كوانه لكوانه، وهي معايا هنايا اسبيريت كامل الصالون. يعني هذا ماهوش تنظيف عميق يا البنات، لانه كنت درت من قبل تنظيف عميق وين نحيت الريدوات غسلتهم، نيطويت الصوفه très très bien، نحيت لها الغبرة، les taches وكلش. هذا يعني غير ménage خفيف ظريف تاع يومي كيما على بالكم البنات. يعني ال ménage رانا نديروه كل يوم، ماشي غير يعني قاعد قريب رمضان ولا، mais ال ménage تاع رمضان يبقى spécial، عنده بنة spéciale. توافقوني الراي ولا لا؟ لا البنات قولوا لي، خليوا لي برك في les commentaires، هيا نتحفزوا مع بعضنا. قولوا لي نتوما وين لحقتوا، اللي كملت تقول لي كملت، اللي مازال ما كملتش تقول لي مازال ما كملتش، واللي مازال ما بداتش تقول لي مازال ما بديتش. واصلا ومازال ما فاتش الحال يا البنات، اللي مازال ما بداتش غير يا بنتي شمري لي ذراعيك، او ما بقاش رمضان يا مدام باش تصيبي راحتك في رمضان، تعبدي ربي bien، ما تنضغطيش، تكوني à l'aise، كلش تاعك يكون réglo. Alors ماذا بيك تكملي كلش اموراتك دركا، باش هكا مع يلحق رمضان تلقاي روحك à l'aise كيما قلنا. مهم تنقصي عليك الحوايج اللي تنقصيهم من دركا خير وخير. بعد ما كملت نحيت la poussière واسبيريت très très bien صالون، جبت البيدون والنشافه. هنايا البنات ما كانش ترسق كيما تزاير، تجيبي البيدون صانيبو الرغوه ومصلحه وحكي منا وزيدي منا ايه وتجبدي بال frottoir، ايه هذيك النعمة. هنايا ما كانش، هنايا غير النشافه ولازم تعصريها très très bien، sinon ال plancher هذايا يطلع ويفزد. Alors c'est interdit باش نفرغو الماء هنايا، نجبدو برك هكايا بالنشافه نشفو وفرات. كي نروحو للجزائر نزرزقو الحالة. هنايا البنات كانت الصوفه تاعي صدا هكا كيما راكم تشوفوا، وبدلت لها الديكور، رجعتها لجهة la télé، و la télé رجعتو جهة الصوفه. قولوا لي نتوما واش رايكم كي بدلتو، est-ce que هكايا خير ولا كيما كان خير؟ Voilà كيما رجعتو هكايا والصوفه رديتها منا، وهذه هي. وهنايا direction للكوزينه اللي محال تخطينا. هنايا درت برجر، ياك على بالكم كي يكونوا عندنا تنظيفات وكلش ما نشتيوش نديرو حاجة اللي تشد اليد. Alors كان عندي شوية viande hachée تبلتو بالملح فلفل كحل وشوية موطارد. وهنايا جبت لكم هاد التدبيره يا البنات، صدقوني خير ما تبداو. تحلوهم بيديكم. جيبوا اي صحن اللي عندكم يكون هكايا صغير وغلفوه بال papier film وطابيو ال viande hachée تاعكم ويخرج لكم كيما هكا. انا درت ليه شوية بصل ودرت له ال papier film وخليته في الفريجيدار ما بين نوجد البطاطا اللي كنت تبلتها بالملح، فلفل كحل وشوية بابريكا وكركم والزيت الزيتون. وهنايا ثاني درت لها ثوم بودره. هيا خلطت كل شيء ونلوحها في الفرن اللي يكون مسخن على اعلى درجه يا البنات باش تطيب لنا très très bien وتحمر لنا. هي مش حتجي يعني كيما نتاع الزيت، mais هذه surtout اللي يشتيو الاكل الصحي وكلش حتعجبهم. وهنايا جبت الفرماج تاع البرجر، رمضته في la farine وزدت رمضته في البيض ومن بعد كات في la chapelure، ونعاودو نفس الطريقة في la farine ومن بعد في البيض ومن بعد في la chapelure. ومن بعد كات اللي بغى يدير الطريقة هذه يديرها، واللي بغى يلوح الفرماج هكاك بلا ما يدير هذه الطريقة يجي تاني بنينه. انا قلت نسيها تراه ونشوف تراه كيفاش حتجي. هنايا البطاطا تاعي وجدت طابت très très bien. كيما قلت لكم هي ما تجيش بنينه كيما تاع الزيت، تاع الزيت خير، mais هذه صحية احسن. Alors البنات دوكا نبداو نمونطيو في البرجر تاعنا. هنايا قليت ال viande hachée voilà على جهة البصل، ومن بعد كات كي طابلي من جهة البصل قلبته ولوحت هذاك الفرماج. هنايا اللقطات راحوا لي البنات. Alors قلت لكم قلبته ودرت هذاك الفرماج، وهنايا حمرت شوية الخبز تاع البرجر تاعي، يعني ما خدمتوش، شريناه هكا واجد. في الفيديو الجايين ان شاء الله راح نشارك معاكم وصفة خبز البرجر بزاف بنينة، وصفة ناجحة 1,000,000%. Alors البنات اللي مازال ما اشتركتش في القناة ما عليك غير الاشتراك وتفعيل الجرس هكا باش ما تراطي حتى فيديو. وبهذه المناسبة حبيت نرحب ب78 مشترك اللي عندي، نقول لكم فرحتوني بالاشتراك تاعكم وبتعليقكم الإيجابية، نقول لكم يعطيكم الصحة وإن شاء الله ربي يحفظكم ويعطيكم كامل واش تتمناو. يعني هنايا رانا بفضلكم نتوما، يعني لو كان ما تكونوش نتوما ما نكونوش حنايا. Alors يعطيكم الصحة البنات، و même البنات اللي قلت لهم كومونتيو لي بالارقام باش نشفع عليكم، يعطيكم الصحة. ان شاء الله تبارطاجيو هاد la vidéo الكامل لصحاباتكم وحباباتكم هكا باش تزيد تكبر عائلتنا، لانه انا هادو هما les vidéos تاعي الاولى، مازال المشوار طويل ان شاء الله، ومازال تشوفوا فيديوهات بزاف شابين surtout في الصيف. كندا بزاف شابه في الصيف، راح نديروا لايفات مع بعضنا ان شاء الله. هنايا ديتكم هنايا La Vie en Rose، كانوا مدايرين des promotions بزاف شابين، des pyjamas، deux pyjamas ب 15 دولار. انا كنت شريت من قبل عليهم كي كانوا 14 دولار للوحدة، لا كانوا 14 دولار للوحدة، ودوكا داروا زوج ب 15 دولار. كنت شريت وحده وزادت صاحبتي شريت لي وحده، راح نبارطاجيها معاكم في la fin تاع la vidéo. Alors البنات اللي ساكنين هنايا في كندا ومازال ما شراوش، ما عليكم غير تروحوا تبروفيتيو من هاد l'occasion، لانه كانوا يديروا 50 دولار. Imagine بيجاما وحده كانت دير 50 دولار. ها هي كي البيجاما اللي شريتها، هذه شريتها ب 16 دولار، وحده شريتها ب 14 دولار. بزاف حنينه و cute. وهذه هي la vidéo تاعنا البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم واستمتعتوا. اذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحاباتكم ومع احباباتكم ومع كامل الناس اللي عزاز عليكم. ودوكا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. في امان الله، سلام.